الدكتور مصطفى محمود استكمل كلامه قائلا: العثور على الحقيقة الآن أصعب من العثور على إبرة في الظلام. الكلام ده سنة 80. والمواطن العادي وقارئ الصحيفة العادي أبعد الناس عن إدراك ما يحدث تحت قدميه، وأجهزة الإعلام تغسل مخه كل يوم، والأخبار بتشغله وتستغله، والسينما تستهويه، والمسرح يقتل وقته، ولكنه في النهاية لا يصل لأنه أبدا يعرف الحقيقة. بيقولوا إنه كل شيء اختلط بكل شيء، حتى في اللحية، فأصبحت ترى غابات من اللحى ولا ترى ماذا تحته. مشايخ لهم لحى، مطربو الديسكو لهم لحى مش لحى آسف، ووجوديون لهم لحى، وشيوعيون لهم لحى، وإلى آخره. يقول لك الخميني قائد، والموت لإسرائيل والموت لأمريكا، وتلاقي نفس الناس دي سنة 80 يقول لك لم يطلقوا هتافا واحدا ضد روسيا، مع ان روسيا كانت ساعتها بتغزو افغانستان. دكتور مصطفى محمود بيقول لك المسألة ساعتها كانت مسألة سياسة، ما كانتش دين، ومن هنا كانت المصلحة السياسية عند كثيرين منا فوق الدين، بما يعني أن المكيافيلية والغاية تبرر الوسيلة، حتى لو كانت الغاية غير أخلاقية والوسيلة غير أخلاقية، هي اللي بتحكم عقولنا. بعض الشباب بالذات الطلاب منهم يعتقدون أنهم يدافعون عن أشخاص أصحاب شرف وهمة ودين وأخلاق، والأمر يقينا ليس كذلك، لكنهم لا يعلمون ولا يريدون أن يعلموا، ويوم أن يعلموا سيندمون. ولأن وصول الخميني ورفاقه للحكم في إيران كان الحدث الغالب على منطقة الشرق الأوسط في الثمانينات، ركز الدكتور مصطفى محمود على الحادث ده وقال إن ما يحدث في إيران كان ثورة أو انقلابا أي مكان تغيرت فيه الرايات، وتغير الجالسون على مربع السلطة، ووضعت بطاقات جديدة على نفس البضاعة القديمة، والمظالم هي المظالم، لم يتغير شيء. بس المشكلة إن المظالم الآن بقت تحت شعار اسمه الإسلام، لأن بقى جمهورية إسلامية، وحرب الثأر مع العراق بقت تحت شعار الإسلام، وتهديد حكومات الخليج بقى باسم نشر الإسلام الشيعي. مجرد أسماء، مجرد كلمات، كل الكلام ده بيقول الدكتور مصطفى محمود. ولكن الإسلام لا دخل له بما يجري، والإسلام لم يكسب بل هو يخسر مع الأسف الشديد، أو على الأقل إحنا ما بنقدمش صورة إيجابية عنه. وازدادت أمتنا بالخميني فرقة بين المسلمين، وازددنا تمزقا، وازددنا خرقا، واتسع الخرق لدرجة لم يعد المسلم يعرف عدوه من صديقه، وبات الحليم حيرانا. وكما قال دكتور مصطفى محمود: أصبحت رؤية الحقيقة أصعب من رؤية إبرة في الظلام. هو بيقول هذا الكلام. أنا بوجه كلامي للشباب وبقول لهم: فكروا في الأمر من منظور ما يحدث في مصر بعد 34 سنة على الكلام اللي هو كتبه. نحن نضر ببلدنا وبديننا وبتماسك مجتمعنا كلما قبلنا أن نكون أداة في يد من يستخدم شبابنا وطلابنا في معاركه هو السياسية، وهم مع الأسف يحسبون أنهم يحسنون صنعا.